ها الخال، بشرني. ابني، نص سمج دجله صار بالجيب. جينا هسه على دجله، الخال قال لي. صدق كذب؟ غير اني صياد بغداد. جبنا السناره مالتنا وراح ننزل على دجله، والميدان يا حميدان. ما داخل انا موسوعة جرينتش باكبر سمكة صايدها بال 85، فلا اني خالك ابني. موسوعة جرينتش، سجل يمك وحده. هذا المكان راح نصيد بيه. ذاك طير غريب طب جوه، طير لونه جوزي، باع السمك يقمز، هذا مختنق، يتنفس ويرجع، مو صحيح؟ طبعا، ليش سؤال عن الاسماك؟ اسال خالك. والله خالف اختي، بحياتك انت ما صايد. احس نفتح هسه العده، نعرف يربطها يا حمد؟ يعرف وانت. واحنا ما كنا نستخدمها يا ابني، عوده هيك من هذا وصيدك بيها حوت. ها، شنو هاي؟ هاي لعبه مال اطفال هاي. شنو، ما حد ربطها؟ يا صياد السمك صد لي بني. بعد مرور ساعة ونص ولحد الان ما نعرف نسوي السنارة. معودين، شنو السالفة؟ نص السمك انا صدته.